يخلصون امتحان حاليا طلاب السادس، صار ساعتين من طافين. يوم حتى اهلهم طببناهم وياهم، ما قعدناهم هنا. تراسين الكلية سجوا في الكلية بالقابلة قاعدين فوق 100 واحد، شي بسياراتهم شي مشي. من بعد لهم ساعة تقريبا، هي 8:50.